في قرية صغيرة محاطة بالغابات الكثيفة، عاش شاب يدعى عادل. كان عادل معروفا بحبه الشديد للطبيعة وخاصة للطيور. كان يقضي ساعات طويلة في الغابة القريبة من قريته، متسلحا بقوسه الصغير ومجموعة من الأسهم الخشبية التي صنعها بنفسه. كان عادل يستمتع بصيد العصافير، ليس بهدف إيذائها، بل لأنه كان مفتونا بجمالها وحركتها السريعة في السماء. كان يعود إلى قريته كل مساء حاملا عصفورا أو اثنين، ولكنه كان دائما يعتني بها ويطلق سراحها بعد فترة قصيرة، لأنه كان يقدر الحياة ويؤمن بأن الحرية حق للجميع. مع مرور الوقت، بدأ عادل يلاحظ أن أعداد العصافير في الغابة تتناقص. بدأ يشعر بالقلق، وتساءل إذا ما كانت أفعاله قد تسببت في ذلك. قرر التوقف عن الصيد لفترة ومراقبة الوضع. لم يمض وقت طويل حتى اكتشف أن السبب الحقيقي وراء نقص العصافير هو مجموعة من الصيادين الذين قدموا من قرية بعيدة، وكانوا يصطادون بكميات كبيرة لبيعها في الأسواق. غضب عادل كثيرا من تصرفاتهم، وقرر أن يتخذ موقفا. بدلا من مواصلة الصيد، قرر أن يحمي العصافير من هؤلاء الصيادين. بدأ يضع فخاخا غير ضارة حول الغابة ليحذر الطيور من الاقتراب من أماكن الصيادين، وراح يرشد الطيور إلى مناطق أكثر أمانا داخل الغابة. بفضل جهوده، بدأت العصافير تعود تدريجيا إلى الغابة، وأصبح عادل بطلا في عيون أهل قريته. قرروا جميعا العمل معا لحماية الغابة وحيواناتها، وتعلموا من عادل أن الحب الحقيقي للطبيعة لا يكمن في امتلاكها، بل في الحفاظ عليها. وهكذا تحول عادل من صياد للعصافير إلى حميها، وأصبحت الغابة ملاذا آمنا لجميع المخلوقات.